السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي ومتابعين المحترمين، حبايبي عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ ألف ألف شكر. كل اللي يخش، كل اللي يعمل لايك، كل اللي يشاهد الفيديوهات، بالله عليكم يا حبايب قلبي تحطوا لايك كده وتشاهدوا الفيديوهات، لعل وعسى ربنا يكرمنا. الله يستركم دنيا وآخرة. يا رب تساعدوا، يا رب ما اشوفش في جسمكم حاجة وحشة. المتابعين المحترمين، متابعين ام طارق، حلمية داوود، ربنا يستركم يا رب ويصلح لكم حالكم ويروق بالكم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، يا بركة سيدنا النبي. اللهم صل على النبي. طبعا يا جماعة الخير، انتوا شفتوا الفيديو اللي كان عاملاه ام طارق، بصراحة جميل قوي. بصراحة فيديو يعني عجبني. التجهيزات اللي كانت عاملاها، الاكل اللي كانت عاملاه، والله تسلم ايديك يا ام طارق، والله تسلم ايديك. ربنا يعينك ويقويكي. طبعا يا جماعة الخير كانت عازمة ولاد أختها. بصراحة شهادة هتحاسب عليها قدام ربنا، قدام رب العالمين، إن هي الأولاد، ولاد الست اللي هي قفلت لك القناة دي، محترمين. ربنا يدرق عليهم، ربنا يخليهم لها يا رب ويبارك لها فيهم. يا رب يدرق عليك يا محمد انت وحسام ويوسف العسل ولوز العنب. أيوة والله العظيم، فعلا أنا بحبهم والله. بالذات كمان بقى يا جماعة الخير، أنا حاسة إنه حسام، تحس إنه هو طيب. يعني حسام كده شكله كده إنه هو طيب، ويوسف ده عسل يا جماعة. انت يا أم أيمن بتحب ولادها؟ أيوة بحبهم، لأننا ما عندنا اللي زيهم يا جماعة، عندنا اللي زيهم، وهم ما عملوليش حاجة. هم ولادها مالهم ومال كده؟ ولادها ما ذنبهمش أي حاجة خالص، أقسم بالله. هي اللي هم سلطوها وقالوا لها قفل القناة، مشت وراهم راحت قفلت القناة، هي اللي شالت الذنب. لكن ولادها مالهمش دعوة، حرام. والله محمد ويوسف، محمد وحسام ويوسف ما شاء الله عليهم. يا رب يبارك لها فيهم، يا رب يا رب يا رب، يبعد عنهم أي حاجة وحشة، يبعد عنهم أي حاجة وحشة بحق جه النبي. اللي هم ولاد الست اللي هي قفلت لك القناة. أنا مش عايزة أقول اسمها يا جماعة الخير، بس أنا بحب ولادها، لان انا عندي اللي زيهم. ربنا يدرق عليهم. شوفوا بقى يا جماعة الخير الخالة والدة ازاي. شفت يا جماعة اللمة حلوة ازاي. شوفي لما هي عملت الاكل ولمت ولاد اختها ازاي. شفت يا جماعة صلة الرحم. هو ده اللي احنا عايزينه يا جماعة، هو ده اللي انا عايزاه. انا عن نفسي هو ده اللي انا عايزاه. عايزة ايه يا ام ايمن؟ عايزاهم كلهم يتلموا، عايزاهم كلهم يصطلحوا، عايزاهم كلهم يبقى حلوين. اقسم بالله انا عايزاهم كلهم يا جماعه الخير، حتى دي لما تيجي من السفر تلم اخواتها كلهم يبقى حلوين ويا بعض ويصوروا ويا بعض. خلاص يا جماعه الخير، متابعين ام طارق ما همش زعلانين، لانهم متابعين محترمين، ولاد اصول، ولاد اصول. بس هم كانوا واخدين على خاطرهم شويه يا جماعه، مش شويه دي شويتين، لان ده غلط فيهم كتير من محبتهم في ام طارق. بس الست طلعت واتأسفت مرة واتنين وتلاتة، هم رضوا بالأسف ودخلوا لها بالكومنتات ما شاء الله عليها. مش زي المأجورة اللي بتقولك لا ده يسيبوا القناة، لا، ولاد الأصول أبدا عمرهم ما يغدروا، ولاد الأصول عمرهم ما يغدروا. طبعا يا جماعة الخير عملت العزومة ما شاء الله عليها، شكلتها من كل حاجة، وقفوا غرفوا معاها الأكل. الله يسترهم دنيا وآخرة، فعلا والله والله. ربنا يخليك يا ام طارق، وهم اخوات. يعني بصي طارق كده اخوهم، طارق اخوهم. ونسيت اقول لكم يا جماعة، سمعت طارق في اول الفيديو بيقول ابقى ما تزعلوش، برضه بيقول للمتابعين ما تزعلوش، ان شاء الله انا ليا واقفة مع المأجورة، ليا واقفة معاها ووقفها عند حدها. سلم بقك يا طارق، والله يا سيسلم لسانك انت ونرمين عططولها النهارده من المنق خيار. بس يا ريتها تحس،
ما البني ادم اللي زي دي يا جماعة الخير ما بتحسش. لو واحدة تاني تسلت نفسها بقى، تسلت نفسها بقى من العيلة دي. احنا الحمد لله رب العالمين لما بنتكلم بنقول الصلح خير، وهم يستاهلوا كل خير، ويا رب يصلح لهم حالهم. شفت يا حبايب قلبي عم تسوقي؟ روح شلة تكسب وتربح يا عم تسوقي، روح شلة يوعدك بزيارة النبي الحبيب. يا رب يا ابو طارق تروح تزور النبي فعلا. يا جماعة الخير الراجل ده قمة من الأدب والاحترام. أقسم بالله لما بيت أتكلم ما هوفيك حقك يا ابن الأصول. أيوه، عم تسوقي ده طيب أوي يا جماعة الخير، طيب أوي أوي أوي، على قده ما تقدر، ما عندوش لا لف ولا دوران يا جماعة، راجل بالفطرة، راجل محترم، راجل بمعنى الكلمة، راجل يعني أقول إيه متربي، ما بيحبش الغلط، ما بيحبش المشاكل، ما بيتدخلش بين الأخوات. يعني أنا مش قادرة أقول لكم كمية الراجل ده، أنا مش عارفة أتكلم عنه وأقول إيه. أقول في شعر. شوف فرحان قد إيه بالشباب، شوف فرحان بولاد ولاد اللي هي الست دي ازاي، شوف فرحان بحسام ويوسف ازاي ومحمد، ويقول ايوه ده هو اللي احنا عايزينه. والله نورونا، والله اكن زار للنبي النهارده عليها افضل الصلاة والسلام. شفت الطيبة يا حبايبي، شفت المحبة، شفت الرضا حلو ازاي. شوفوا لما كنا الاخوات ويصطلحوا بعض بقى حلوين ازاي. يا رب يا رب يصلح لكم الحال ويروق البال ويبعد عنكم أولاد الحرام. اللهم آمين يا رب العالمين. يا رب يا رب يبعد عنهم ولاد الحرام. والله يا جماعة الخير الفيديو جميل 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 جميل. وبالنسبة يا جماعة الخير للعربية، العربية طلعوا مأجرينها. عفوا، ولما اتكلمت ريري في موضوع العربية يا جماعة الخير، لأن زوج ريري فاتح معرض عربيات، فهي عارفة في الحاجة دي. فهي زي ما بتقول لك العربية دي يعني اللهم صل على النبي اللهم بارك غالية يعني. يعني لما بتحب تأجر بيأجرها بسواق، بس هم مأجرينها. كان عندهم بقى بنسبة فرح، بيروحوا يخلصوا حاجات من المنصورة بدل ما يروحوا مواصلات ويتأخروا بالليل. العربية معاهم، ولو عندهم عربية يا جماعة يا رب يزيدهم من نعم الله، ولا احنا هنكره؟ يا رب كلهم يركب عربيات، يا رب يزيدهم من نعم الله. بس بالنسبة لريري لما اتكلمت يا جماعة، ريري مش غلطانة. ريري عارف بتقول العربية دي زي عربيتها بالظبط، عشان كده بتقولك العربيات دي بتتأجر بسواق وبتبقى غالية أجرها. هو دي اللي اتكلمت فيه. لكن هي تتمنى لهم كل حاجة. ريري بتتمنى الصلح وبتتمنى كل حاجة ليهم زي ما أنا ما قلت كده في الفيديو. بس يا حبايب قلب بصراحة أم طارق تستاهل كل خير، والله العظيم الفيديو اللي كانت عاملاه ما شاء الله عليه. والأكل عسل ولز العنب يا أم طارق، وتسلم إيديك وتسلم وقفتك. وصور يا أختي مع أختك لما تيجي، وصور مع أخواتك، وروح لحنان وصور معاها. وربنا يا رب يزيدكم من نعم الله ويرزقكم، والشباب يبقى حلوين ويا بعض يا جماعة الخير. لأن محدش ياخد من الدنيا حاجة، محدش هيعيش قد أهم حاجة الشباب يبقى مرضيين ويبقى حلوين ويا بعض. هو ده اللي عايزينه. لما مثلا تروح تخبط على باب حد وتناسبه زي ما قالت قبل كده أم طارق، نلاقي عزوة، نلاقي أهلنا وناسنا رايحين ورانا. ويا رب برضه حمادة يصالحهم يا رب. تجبر برضه بخاطر حمادة، اجبروا بخاطره يا جماعة، واجبروا بخاطر هناء، عشان هناء دي اتهانت كتير يا حبايب قلب. هناء اتهانت كتير، اتهانت من المأجورة كتير يا جماعة واللي تبعها. فيا ام طارق اجبري بخاطر حمادة وهناء، اجبري بخاطرهم برضه ولاد اخوكي، وربنا يكبر بخاطر الجميع. لكن والله والله ده انا بص الفرحة، انا فرحت فرحة للمة الحلوة دي. ربنا يسعدكم، ربنا يزيدك من نعم الله يا رب، وتفرح كده بطارق ان شاء الله، وتفرح كده بعوض غالي النرمين ويعوض صبرها خير. لو المأجورة بتقول لها هاتيلي فيديو طلعت اتكلمت، لا ده انت عندك الفيديوهات كتيرة، القناة اللي كانت اشتالت كله ده فيها.
انت طالعة وقايلة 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 وقايلة. خلاص انت اتكشفت بقى. انت الألعاب بتاعتك اتكشفت بقى. اهدى بقى وقول هديت. ماسكة ريري كل شوية زوجة مش زوجة. على الأقل ريري ما شاء الله جوزها فاتح معرض عربيات، الله يزيده من نعم الله، الله يزيده. لكن انت ده قاعد جنبك مستني الملصقات ومستني الدعمين يحطولك عشان يلم التحصيل من وراكي، عشان يلم التحصيل. لا يا جماعة الخير، أنا ما شفتش ولا أشوف زي البني آدمة دي. جبلة، جبلة والله العظيم. ده خد الكلام. يا شيخة اتكسفي بقى على دمك، اتكسفي على دمك. يعني يا ريت ان انت تعرفي ان انت خلاص بقيتي مكشوفة وخلاص على كده. سيبيهم بقى، سيبيهم يقعدوا ويا بعض ويتهنوا ويا بعض الاخوات. سيبيهم. الفيديو كان جميل يا ام طارق، ولمتك لولاد اختك تسوي الدنيا كلها. يا رب يصلح لكم حالكم ويروق بالكم. حبايبي حطوا لايك للفيديو، كومنت حلو كده عسل زيكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب قلبي ومتابعين المحترمين، حبايبي عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ ألف ألف شكر كل اللي يخش، كل اللي يعمل لايك، كل اللي يشاهد الفيديوهات. بالله عليكم يا حبايب